السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناه ديالنا مزيد نت. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرحوا الدرس الثاني ديال صحه 3 اني كوليج اللي هو غاسين كاري جذور المربعه. دونك اول حاجه غادي نديرو غناخذوا فكره على شنو هو غاسين كاري. دونك تلاحظوا معايا هاد لي زيكزامبل اللي غادي نكتب لكم. دونك عندنا غاسين دو 9 شنو هو 3. دونك من هنايا غادي تبان لينا واحد الغولاسيون اونتر الغاسين والكاري. علاش؟ لان 9 هي 3 او كاري. دونك اي حاجه الوسط ديال الغاسين تكون هو هذا او كاري. دونك غنديرو مثلا الغاسين ديال غاسين دو 16. دونك شنو هو واحد العدد نومبر اللي غادي نضربوه في نفسه وغيعطينا 16 اللي هو 4. دونك غادي نديرو هو غاسين هو 4. ممكن نكتبو على هذا الشكل هذا هو غاسين دو 4 او كاري. 4 او كاري راه هي 16. نشوف اكزامبل اخر عندنا غاسين دو 25. دونك شنو هو العدد اللي كنضربوه في نفسه او العدد او كاري كيعطينا 25 هو 5 او كاري اللي هو 5. دونك اول حاجه استنتجنا من هنايا الريلاسيون اونتر او كاري و الغاسين. دونك غادي نشوفوا ديفينيسيون ديال غاسين كاري. soit a un nombre positif, le racine carré de a est le nombre positif dont le carré est a. كيف ما شفنا قبيله a او كاري الا درنا ليها الغاسين راه هو a. بحال قبيله شفنا غاسين دو 9 ياك و ا هي 3. دونك هنايا الداخل ديال الغاسين هي ا او كاري هي 3 او كاري اللي كتعطينا 3. دونك من هنايا غادي نجبدوا واحد البروبريتي اللي غنبقاو نخدموا بها ديما. دونك البروبريتي الاولى ديالنا كتقول بان كيل كو سوا لو نومبر بوزيتيف ا، يعني ديما داكشي اللي تيكون داخل الغاسين تيكون بوزيتيف ياك. غاسين كاري دو a au carré est égal à. ممكن نكتبوا هذه على شكل ممكن هذا الاو كاري يكون الداخل ديال الغاسين بحال هذا الشكل هذا a نفس الشيء سواء كان لا برا ديال الغاسين او لا داخل ديال الغاسين نفس الشيء. الا لاحظتوا هنايا راه عندنا الغاسين كيمشي مع الاو كاري. كانت عندنا غاسين ا او كاري ولات عندنا ا، يعني هذيك الغاسين مشى مع او كاري ولكن يعني اللي غيكونوا داخل الغاسين تيكونوا بوزيتيف. الغاسين مع او كاري تيمشي كتبقى لينا ا. دونك كيف ما كان العدد او كاري كيمشي الغاسين مع او كاري وكتبقى غير ا. دابا غادي ندوزو لي كالكول افيك دي غاسين كاري. غادي نشوفوا العمليات على لي غاسين كاري باش نجبدوا لي بروبريتي اللي غنخدموا بهم. غادي نشوفوا دي زيكزامبل ومنهم غادي نجبدوا لي بروبريتي. عندنا باغ اكزامبل غاسين دو 9 فوا غاسين دو 16 شحال كتساوي؟ غاسين دو 9 اوتوماتيكمون غتبان لينا غاسين دو 9 غنكتبوا 3 يعني فوا غاسين دو 16. قلنا قبيله غاسين دو 16 هي 4. دونك هادو غتكونوا مع غتبقاو تخدموا لي زيكزيرسيس غتوليو عارفين بان غاسين دو 9 تيغال 3 وغاسين دو 16 4. دونك 3 فوا 4 شحال كتساوي 12. دابا غادي شفناها على هذا الشكل هذا عطاتنا 12 في الاخر. غادي نعاودوها هي نفسها ولكن فوا غاسين دو 16 ياك، ولكن غندخلوها في نفس الغاسين غنديرو ليهم نفس الغاسين دو 9 فوا 16. غاسين دو 9 فوا 16 هي غاسين دو 144 و غاسين دو 144 هو 12. هنا شنو غيبان لينا؟ بانه غاسين دو a فوا غاسين دو b est égal غاسين دو a فوا b. دونك هذه بروبريتي خرجناها من هاد ليكزامبل هذا. غنشوفوا اكزامبل اخر. عندنا غاسين دو 16 sur racine de 4.
racine de 16 هو 4 و racine de 2 racine de 4 pardon هو 2 donc 4 sur 2 هي 2 ها. دابا غندوزو لهادي نفسها ولكن غنديرو لهم نفس الغاسين. شوفوا واش غيعطيونا نفس الريزولطا. racine de 16 sur racine de 4 est égal racine de 16 sur 4. 16 sur 4 هو 4 و racine de 4 هي 2. donc لقينا بأنه racine de A sur racine de B est égal racine A sur B. دابا غادي ندوزو لنفس ليكزامبل ديال قبيله ديال 9 و 16 ولكن هاد المره ما بيناتهمش برودوي ولكن بيناتهم لا سوم. دونك غادي نديرو racine de 9 plus racine de 16. racine de 9 هو 3 racine de 16 هو 4 plus 3 هي 7. دونك عطاتنا 7. غنشوفو الا جمعناهم في نفس الغاسين شنو غيعطينا. 9 plus 16 دونك 9 plus 16 شحال كتعطينا 25. racine de 25 racine de 25 هو 5 دونك 7 ماشي هي 5. دونك هنا لقينا بانه هادو اوبوزي ما كيتساواوش. دابا غادي نشوفوا الا درنا لا ديفيرونس. غنشوفوا واحد اكزامبل. عندنا racine de 225 moins racine de 144 شحال كتساوي. racine de 225 هو 15 و racine de 144 هو 12 ou 15 moins 12 est égal 3. دابا غنشوفوا الا كانوا عندنا في نفس الغاسين. 225 moins 144 est égal 81. racine de 81 3 ما كتساويش 9 دونك هادو حتى هما ما كيتساواوش. دونك دابا من خلال لي زيكزامبل اللي شفنا غنخرجوا بالدي بروبريتي اللي غنبقاو نخدموا بهم. اول وحده سوا A positif soit A positif et B positif. On a racine de A fois racine de B est égal racine de A fois B. والثانيه ديال لا برودوي والثانيه soit A positif ou B positif مي ما خصوش يكون كيساوي صفر حيتاش الدينوميناتور ما خصوش يكون كيساوي صفر. المقام on a racine de A sur racine de B est égal racine A sur B. وهاد لي بروبريتي اللي شفنا ما كيطبقوش على لا سوم لا ديفيرونس. دونك soit A positif ou B positif A racine de A moins racine de B ما كتساويش racine de A moins racine de B. لا ou racine de A plus racine de B ما كتساويش racine de A plus B. قبل ما نكملو عندنا واحد الغومارك كتقول بانه سي با لا بين نكتبو برودوي ما بين فاكتور وما بين سي با لا بين نكتبو فوا. يعني مثلا جوج فوا راسين كاري دو 3 هادي راه هي نفسها دو راسين كاري دو 3 يعني راه باينه غتكون باينه بانه هنا راه بيناتهم واحد البرودوي. اولا تكون مثلا 5 فوا راسين دو 7 هي نفسها 5 راسين دو 7. دونك هذه غومارك يكون عندنا مثلا واحد الفاكتور فواحد الغاسين ماشي مشكل ما نكتبوش فوا. دابا غادي ندوزو ليكواسيون x au carré est égal à. مثلا كانت عندنا x au carré est égal 5. حنا شنو بغينا نعرفو؟
بغينا نعرفو اكس شحال كتساوي، يعني واحد اكس شي حاجه اللي درنا ليها او كاري وعطاتنا 5 ياك. نتوما حنا قلنا في الاول ديال الدرس في البروبريتي الاولى بانه racine de a au carré est égal à. هنا غادي تعرفوا بانه الا دخلنا الغاسين مع او كاري تيمشي كتبقى لينا ا. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ حنا غندخلو الغاسين غتولي عندنا اكس شحال كتساوي، اكس كتساوي غاسين دو 5. الا درنا غاسين دو 5 درنا ليها او كاري غتعطينا شنو؟ غتعطينا 5. دونك شنو هي اكس؟ هي هذه. دونك هذه اكس هي غاسين دو، ولكن دونك كاين واحد السوليسيون من غير غاسين دو 5 اللي هو موان غاسين دو 5 او كاري. واش هذا كيساوي 5؟ وي. علاش؟ الا درنا موان غاسين دو 5 فوا موان غاسين دو 5 حنا كنعرفوا بان الموا في الموا كيعطي بلس، دونك غادي تمشي للموا، و غاسين دو 5 فوا غاسين دو 5 هي غاسين دو 5 او كاري، وحنا عرفنا بان او كاري كيمشي مع الغاسين دونك هي 5. دونك شنو خرجنا من هنايا بهادشي كله؟ بانه منين كيعطيونا واحد الايكواسيون على شكل اكس او كاري ايت ايغال ا، سوليسيون كتكون هي غاسين دو ا او موان غاسين دو ا. دابا حنا شفنا الا كانت عندنا ا بوزيتيف يعني غتكون عندنا ا ايت ايغال 2 3 الى اخره. الا كانت عندنا اكس او كاري ايت ايغال 0 شحال غتكون اكس كتساوي؟ حنا هنايا بلا ما نفكروا بزاف راه اكس ايت ايغال 0. الا درنا او كاري ولا الغاسين ولا اللي درنا ليها راه كتبقى 0، ما كاينش 0 موان 0. وإلا كانت عندنا دابا اكس او كاري ايت ايغال مثلا موان 2، شنو هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ حنا الا شفنا فيها مزيان غيبان لينا شي خلل، غيبان لينا شي حاجه ماشي هي هذيك. شنو هي اكس او كاري؟ حنا كنعرفوا بان اي حاجه او كاري كتكون بوزيتيف، وهنا عندنا واحد الموا، دونك بلس مع الموا ما يكونش بيناتهم ايغال، دونك هادي ما يمكنش. دونك هاد ليكواسيون ما عندهاش n'a pas de solution، ما عندهاش واحد الحل. البروبريتي ديال هاد ليكواسيون هادي، دونك عندنا اول حاجه الا كانت سي ا بوزيتيف ماشي او ايغال، غادي كنشوفوها من بعد. سي ا بوزيتيف يعني اكبر قطعا من الصفر، 1 2 3 4 الى اخره. شنو غيكون عندنا الحل؟ اكس est égal racine carré de a ou racine x est égal. خصكم تعرفوا بانه كنديروا الموا خارج الغاسين ماشي لداخل، يعني ملي غنبغيو نكتبوا سوليسيون ديال واحد الايكواسيون ما غاديش نكتبوا غاسين دو موان ا، هادشي راه غلط، غادي نكتبوا موان غاسين دو ا. دونك بطبيعه الحال ا كتكون معطيه وحنايا من ا كنشوفوا الا كانت بوزيتيف اشنو كنديروا، ها لي سوليسيون اللي كيكونوا عندنا. والا كانت عندنا سي ا ايت ايغال 0، الا كانت عندنا 0 ما غاديش يكونوا عندنا جوج ديال لي سوليسيون، غيكون عندنا سوليسيون واحد اللي هو 0 يعني اكس ايت ايغال 0 نيشان. و سي ا نيجاتيف شنو غادي يكون لي سوليسيون؟ ما كاينش حل، قلت لكم بانه ما كاينش حل. Donc l'équation n'a pas de solution. قبل ما نكملوا غادي نشوفوا دي زيكزامبل داكشي اللي شفنا باش نبقاو عاقلين مزيان. a est égal racine de 2 fois racine de 18. دونك هادي غادي نطبقوا هذيك البروبريتي ديال ان racine de a fois racine de b est égal racine de a fois b. غنديرو est égal racine de 2 fois 18. هادي شحال كتساوي؟ هي racine de و racine de 36 هو racine de 6 au carré. دونك هادي لقيناها a est égal، غنشوفو دابا b. b est égal racine de 24 sur racine de 3.
غادي نديروهم في غاسين واحد ياك. هي غاسين دو 24 sur 3 و 24 sur 3 هي غاسين دو 8. وهاد غاسين دو 8 شنو هي؟ من هنايا غادي نخرجوا واحد النومبر عنده الغاسين ديالو. هي غاسين دو 4 فوا 2 و غاسين دو 4 شنو هي 2. دونك حنايا غادي نكتبوا غاسين دو 2 au carré fois 2. دونك هنايا غادي الغاسين ديال هاد 2 هادي غيمشي غيخرج من الغاسين، الجوج هادي غتخرج من الغاسين، ولكن هاد الجوج هادي باقي فيها الغاسين. دونك غادي نكتبوا غاسين دو 2. وحنا كما قلت لكم في هذيك الغومارك راه سي با لا بين نكتبوا فوا ما بين فاكتور وما بين غاسين كاري. دونك هذه هي 2 غاسين 2 غاسين كاري دو 2. x au carré est égal 7. دونك هذه حنا قلنا ملي كيكون عندنا ا بوزيتيف تيكونوا عندنا جوج ديال لي سوليسيون. دونك حنا اوتوماتيكمون غادي نكتبوا x est égal racine de 7 ou x est égal moins racine de 7. x au carré est égal moins 3. هذه راه قلت لكم هاد ليكواسيون n'a pas de solution. دابا غادي نشوفوا مثلا نشوفوا معايا هاد المثال هذا. عندنا a sur racine de 2. وما ممكن يقولوا لك في هنايا مثلا نعطيوك هادي ويقولوا لك بغينا نإليمينيو الغاسين من دينوميناتور اللي هو المقام، بغينا نحيدو منه هاد الغاسين. شنو غادي نديرو؟ حنا قلنا بان الكاري مع الغاسين تيمشي، دونك خصنا نديرو شي حاجه باش يولي عندنا هنا او كاري. وخصكم تعرفوا بان اي حاجه كنديروها في دينوميناتور كنديروها في نوميراتور. كان اللي درناها في المقام كنديروها في البسط. حنا هنا غادي نضربوها في نفسها باش تولي عندنا او كاري. غادي نديرو غاسين دو 2 فوا غاسين دو 2. وحنا عندنا هنا غير ا دونك غتبقى عندنا هنا ا فوا غاسين دو 2 اللي هي غاسين دو 2. دونك شنو ولات عندنا هنايا؟ غتبقى الغاسين دو 2 هنايا، وهنا ولات عندنا غاسين دو 2 او كاري. غاسين دو 2 او كاري اللي هي غاسين دو 2 sur 2 ياك. دونك هنايا شنو بان لينا؟ هاد 1 sur غاسين دو 2 ولات هي غاسين دو 2 sur 2. الا درنا شي اكزامبل واحد اخر فيه 1 sur شي نومبر غاسين دو ا غيعطينا هو غاسين دو ا sur ا نفسها. غنخرجوا بواحد البروبريتي اللي هي عندنا كيل كو سوا ا نومبر بوزيتيف ياك. هنا هادشي اللي داخل الغاسين تيكون بوزيتيف ما تيكونش نيجاتيف، وما خصوش يكون كيساوي صفر. دونك بوزيتيف و ما كيساويش صفر. صفر ما يمكنش يكون في المقام. on a a sur racine de a est égal racine de a sur a. دونك حنا فيما نشوفوا a sur racine ديال شي عدد اوتوماتيكمون غنكتبو هو الغاسين ديال داك العدد على نفسه. دونك غادي ندوزو للفقره الاخرى اللي عندنا في الكور اللي هي rendre rationnel le dénominateur d'un nombre réel. مثلا عندنا moins 2 sur racine de 5 plus 3. دونك هنايا شنو خصنا نديرو؟ حنا ما بغيناش هاد الغاسين دو 5 ما بغيناش يبقى فيه الغاسين، ما بغيناش الغاسين يكون في المقام. دونك شنو غادي نديرو باش ما يبقاش عندنا فحال هكا؟ غادي نخدمو واحد ليدونتيتي غوماركابل. حنا بان لينا هادي بحال كتكتب هادي الا بغينا نكتبوها هي ا بلس بي ياك. وحنا هنايا بغينا تكون عندنا هادي تكون عندنا او كاري. دونك خصنا نضربوها في شي حاجه باش تولي عندنا ا او كاري. دونك عندنا واحد ليدونتيتي اللي كنا قريناها في الدرس الاول اللي هي ا بلس بي فوا a moins b est égal a au carré b au carré. ها حنا هنايا الا ضربنا في a moins b غادي نخرجوا ب a au carré moins b au carré. وحنا هذاك الشيء اللي بغينا هذا الاو كاري هذا غادي نضربوها في غاسين دو 5 moins 3. دونك داكشي اللي كنديروه في البسط قلت لكم داكشي اللي كنديروه في المقام كنديروه في البسط. دونك غتكون عندنا moins 2 فوا وغنضربوها في غاسين دو
5 moins 3. وهنايا غنديرو racine de 5 plus 3 fois racine de 5 moins 3. صافي. حنا هنايا هادي قلت لكم راه ايدونتيتي، هادي غتبقى نفسها، ما غنديرو لها حتى شي حاجه. فوا هنايا فاكتور، دونك ماشي مشكل غنفتحوا القوس. دونك هنا خصنا نفتح القوس من الاول هنايا باش ما تبانش بان موان دو غير في غاسين دو 5، راه موان دو فيهم فيها كلها في غاسين دو 5 موان 3. وهذه غاسين دو 5 او كاري موان 3 او كاري اللي هي هنا غتبقى نفسها ياك. وهنا غاسين غيمشي، غتولي عندنا هي 5 موان و 3 او كاري غتولي موان 9، و 5 موان 9 اللي هي موان 4 ياك. حنا نيشان غادي نديرو هاد موان 4 الا كانت عندنا هنا، هاد الموا مع الموا غيمشي، دونك ما غتبقاش عندنا هادي موان وغتولي عندنا 4 هنا. هادي ما نخليوهاش بحال هكا، هاد 2 sur 4 هي 1 sur 2 فوا هادي غنهبطوها لهنا هي غاسين دو 5 موان 3. فوالا دابا كانت عندنا على هاد الشكل ولات عندنا هكا. حيدنا الغاسين من دينوميناتور. غناخدو اكزومبل اخر. عندنا 7 sur racine de 3 moins racine de 2. دابا كانت عندنا قبيله a plus b، دابا حنا عندنا a moins b، دونك فاش نخص نضربوها في a plus b ياك. دونك غادي نديرو 7 fois racine de 3 plus racine de 2 sur racine de 3 moins racine de 2 fois racine de 3 plus racine de 2. هادي غنخليوها كما هي، وهادي a moins b fois a plus b هي a au carré moins b au carré، على اساس ان a هي racine de 3 و b هي racine de 2. غتبقى لينا فوق كما هو racine de 3 plus racine de 2. وهنا 3 غتولي لنا عندنا 3 moins 2 اللي هي 1، وهذا على 1 راه هو نفسه هو 7 racine de 3 fois racine de 3 plus racine 2. فوالا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الطريقه كيفاش نحيدوا الغاسين من دينوميناتور. دونك دابا باش نختموا الكور ديالنا غادي نشوفوا كاع لي بروبريتي اللي خدمناهم مع بعضياتنا واللي شفناهم واللي غنبقاو نخدموهم في لي زيكزيرسيس. اول حاجه شفنا بان a au carré racine de a au carré est égale à، هذه اول حاجه شفناها. من بعد لي كالكول افيك لي راسين شفنا ان racine de a fois racine de b est égale racine de a fois b، يعني سواء كانوا مفرقين اولا في نفس الغاسين راه لا ميم شوز. وشفنا عاوتاني racine de a sur racine de b est égale racine de a sur b. وشفنا عاوتاني وشفنا بانه racine de a plus racine de b راه ما كتساويش racine de a plus b. عندكم ديروها راه خطا. ولا racine de a moins racine de b ما كتساويش racine de a moins b راه خطا. عندكم تمشيو تديروها. وشفنا في ليكواسيون ديال x au carré est égal à، هنا الا كانت عندنا البروبريتي ديال x au carré est égal à، شفنا ثلاثه الحالات ياك. شفنا si a positif on a x est égal racine de a ou x est égal moins racine de a. Si a est égal 0 on a x est égal 0. Si a négative l'équation n'a pas de solution. N'a pas de solution.
واخر بروبريتي شفناها هي A sur racine de A كتساوي racine de A sur A racine de A sur A. دونك هنا غادي تكون النهايه ديال الكور ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدرس مزيان وتبعتوا معايا. بالنسبه لي زيكزيرسيس ان شاء الله غادي نشوفوهم في الفيديو الجاي باش نفهموا مزيان لي راسين كاري. كنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.